أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي خلق عليم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم ير الإنسان أنا خلقناه
خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها وهو بكل خلق عليم. وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم.
أليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى بدا بلى وهو الخلاق العليم. سبحان جل علاه. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له ربنا يعطينا المدد يا اخي، مدد من الله. اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما حافظ.
مصر الاول والله. العفو. والله الاول. العفو. والله وبالله الاول. عليك. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان فلينظر الإنسان فلينظر الإنسان فلينظر الإنسان مما خلق فلينظر الإنسان فلينظر الإنسان مما خلق خلق من يخرج من بين الصلب والثرى إنه على رجعه
يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. لا إله إلا بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ يوب
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الأكرم الذي علم بالقلم. الأكرم الذي علم بالقلم. بالقلم علم. بالقلم علم. علم الإنسان ما لم يعلم. خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. الفاتحة.